النهاردة زاد عمري سنة وراحت منه سنين، وزي كل الناس السنين اللي عدت كان فيها الفرح والحزن، فيها التعب والراحة، فيها الفراق والتواصل، فيها النجاح والفشل، فيها بعدت عن ناس وقربت من ناس. سنين اتعلمت فيها كتير وعندي أمل أتعلم أكتر. كل يوم عدى وليه جماله وبصمته اللي علمت في حياتي. سعيدة جدا بعمري اللي عدى وباللي أنجزته فيه، وعايشة بأمل إن اللي جاي من عمري أجمل وهنجز أكتر فيه. أنا عمري ما حسبت عمري بقى كام، لأن كل عمر وليه جماله. كل ساعة بنعيشها وليها رونق خاص وبصمة مميزة. مع مرور السنين اتعلمت حاجات كتير وبعدت عن حاجات كتير. اتغيرت من جوايا وبقيت أكثر هدوء. ما بقيتش أزعل من حد، واقتنعت إن اللي بيحبني بجد عمره ما هيرضى يزعلني. ما بقيتش عاتب حد، لأني عرفت إن العتاب مع بعض الناس عذاب ووجع ليا أنا وبس. ما بقيتش أخاف من بكرة، لأن عشت بمبدأ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. ما بقيتش أتوجع من بعد حد عني، لأن اقتنعت إن لو كان في خير كان فضل معايا. ما بقيتش أندم لما حاجة تروح مني أو تضيع، لأني دايما بقول عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ما بقيتش أهتم ولا أشغل نفسي بحاجة ما تخصنيش، لأن حياة اللي حواليا تخصهم هم وبس. بقيت أقرب من الناس اللي بتديني طاقة إيجابية، وأهرب من أي حد ممكن يديني طاقة سلبية. زاد جوايا الرضا، لأن كل حاجة حصلت في حياتي كانت رحمة ربنا موجودة فيها. نصيحة مني: عيشوا حياتكم برضا، واعرفوا إن كل يوم بيمر علينا هو هدية من ربنا. وأي حاجة بتحصل في حياتنا حتى لو احنا شايفينها وحشة ليها حكمة وموجود معاها رحمة ربنا. اتعودوا دايما تبصوا لنص الكوباية المليان، هتحسوا بالراحة والهدوء. اعملوا اللي عليكم وعيشوا حياتكم صح، وسيبوا النتيجة على ربنا. مفيش حد هياخد أكتر من نصيبه.